بس بالليل بيجوا اصحابي على العشاء، حيجوا معه؟ لا مو على العشاء، على ال club بيجون بالليل. هيدا خيك؟ يوسف. هلا حبيبتي. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. You made it. وعدتك أنا؟ هذا رائد. هلا. الحمد لله على السلامة. ها عذبوك بالمطار؟ لا لا، احنا جينا خط من ابو ظبي. من جدك؟ شو عم تحكي؟ ليه ما اخذت الطيارة تبيك؟ طيارة؟ نحكي بهالموضوع مرة ثانية؟ حياتي ما عم كم مرة نقول خلاص؟ ما عم استعملها حياتي. خلاص. حياتي بياخذها الطيارة. خلاص. لا هو اصلا يعني احنا كنا مخططين نجي بيروت خط من اول، يعني سالفة طويلة. خيي بدك تاكل شيء؟ لا لا، عندي حساسية من الاكل الصيني بالذات ال MSG. لا هذا مطعم ايطالي. لك خيي هيدا منه مطعم صيني، هيدا مطعم طلياني. بيتزا، لازانيا، كالزوني، اطيب تيراميسو بكل لبنان. No calzone، ما في. شو؟ ما في كالزوني. امشي امشي. بالاذن. Don't worry, you're gonna be great tonight. Thank you.